الله أكبر. بسم الله بسم الله بسم الله الدين مخصص. بسم الله بسم الله بسم الله الله أكبر. بسم الله بسم الله بسم الله الدين مخصص. بسم الله بسم الله نصار ملكنا. بسم الله بسم الله بإيدين ملكنا. بسم الله بسم الله نصار ملكنا. بسم الله بسم الله بإيدين ملكنا. بسم الله بسم الله وأدام عمتنا. بسم الله بسم الله بحي جهتنا. بسم الله بسم الله وأدام عمتنا. بسم الله بسم الله بحي جهتنا. بسم الله بسم الله الله أكبر. أذن وكبر. الله أكبر. أذن وكبر. وقول يا رب النصر تكبر. بسم الله الله أكبر. بسم الله بسم الله بسم الله أذن وكبر. بسم الله بسم الله بسم الله الله أكبر. بسم الله بسم الله. فإذا نظرنا في سياق الواحد بقانون الأحرف والأرقام سوف نرى ما معنى الواحد عندما نرى زوجين الرتق زائد ذرة النار المثلث. نعي أن له واحد هو الله الوارث. هنا تعي أن يوجد الله سبحانه وتعالى باللا مرئي إلى أن تراه بمثلث 60 70 فوق 70. وإذا أردت جنس فإليك الماء. حتى تكون لك مقلاد بقانون الواحد حتى يعطيك الوسيلة وتعرج من خلال الواحد في باطن الواحد إلى الواحد. سبحان الواحد. عندما ترى المثلث زوجين الرتق زائد ذرة النار تذكر الوارث حتى تعي رقم 4 الوارث إلى أن تراه بعد هذا المثلث القائم على السور مبني بميقات مبين ومعلوم 60 70 فوق 70. فإذا نظرنا في سياق الواحد من سيدنا زبير يقول لك الواحد نواة الزوجين الأحرف والأرقام. الأحرف أسماء وما هي إلا أسماء طلبناها وسميناها، والأرقام تعني المواقيت إلى أن تصل للأرانب. فرقم 1 نرى التكوين عندما نرى المثلث له وارث وهو الله ونخول من قبله سبحانه وتعالى ويسلط علينا ميكروسكوب مجهري قائم على الواقع يسمى مثلث القهر مات. عندما يتكون الإنسان يأكل من ما تأكل الأنعام حتى يعي أنه اصطفاه من خلال هذه الزواحف إلى أن يرى نفسه زاحف داخل الصراط من خلال التكوين القائم على هذه الأنعام من بروتينات وفيتامينات إلى أن يستخلصك من خير هذا الشطء ويجسدك بشكل نور يتكون من مثلث نواة الذرة يمر عبر فم الخياط المسمى الخلايا إلى أن تتكتل بشكل كم نقطة بأعدهم لوحدك وحطهم تحت المجهر ترى الزحف عظيم عندما يمر في الأنبوب الواحد المؤدي للاختراق الأم المؤدي للتورث. فهنا نرى التكوين عندما تأكل يستخلص خير ما أكلت. إذا نظرت بالميكروسكوب تراها نور بشكل زواحف ديدان متعفنة إن لم يصطفي واحدة منها. هنا ترى وفود وفرادة من خلال الرؤية المجهرية الربانية عند التكوين من مرور سم الخياط حتى تتكون بمصطلحات تسمى حيوانات منوية تدرك من خلال عمودك الفقري
الرقبة مرورا بالمخ حتى تعي ما يوجد بالهلال المسمى بالمخ، لأن لو كان مثلثات زوايا كنت عفنت، ولكنه هلال علشان يؤدي إلى حراك وتكوين فكرة بتبدأ من القلب يا سيدي، وبناء عليه بيتم تكوين الحيوان المنوي عندما تنظر في النقطة ترى فيها ملايين، تتكون إلى أن يأتي الميقات تدرك من خلال ما يسمى القضيب مرورا بأنبوب يشكل صراط به الزحف لا يعلمه إلا الزحف. عندما تجمعه تلاقي ملايين، ترى منهم المخندس قاعد يلف وضوء عايز يخلع خلعون لأنه يعلم إنه في النور، يقول لك ده خبيث خنيس، تعال أنت المطلوب علشان المطلوب أي إطفاء. يجي واحد بيبص وهو معدي كده من ضمن الزحف اللي ماشي يزحف زحف الدود، فيه دودة بتبقى خنسة ضربة دماغها تحت قوي عشان ما تتشافش، تفضل متزحلقة في الركب. وفيه الدودة اللي بتقول هو فيه ايه، وفيه الدودة اللي بتبص كده فوقها زي بتاعت المشي المطارد، تقوم لنا مقلاد علشان نرى اللي بيمر في هذا الأنبوب. آية عظيمة بتكون فيها أيام الديناصور، هيبتلع ربه قبل نفسه لأنه هيتجبر عليه من خلال اللي احنا شايفينه. وإذا نظرنا للنشأة الأولى نرى أن الواحد أمام تكوين المثلث يراه بالمجهر عند تكوينه، وهو الآمر بتكوينه حتى تعي إنه سوف يمرره عند النشأة الأولى من فم الخياط حتى يتكون ويكون له مقلاد ويسمى مثلث نواة الذرة، يمر عبر الخلايا المسماة بشرايين وخلايا دموية، يمر منها هذا التكوين العظيم العجيب. إن تراه خير نطفة وتتكون من نور، لأنها خير ما أنجبت وخير ما أكلت هذه الآلة المنجبة المنتجة المربية. ويمر عبر هذا الصراط المسمى العمود الفقري حتى نعي معنى الفقر إلى الله، مرورا بالنانو أي المجهر اللي داخل هذا الأنبوب اللي بيمر منه الركب بالزحف، فيه اللي خانس وحاطط دماغه في الركب وعايز يفلت وعايز آية خبيثة يقوم جايب، عايز آية وسطية يقوم جايب، عايز واحد رافع للسماء جايب. قدامه النشأة، قدامه نحن وفود ولكنه يرانا فرادى، لأنه هو صاحب التكوين. عندما ترى ملايين هذه الديدان داخل النطفة الآدمية تعي أنه ديناصور مخول من قبل الله. آية عظيمة، اخترق الدائرة المغلقة بتقوى الله حتى تعي معنى النسل والنسب وغرس الشجرة بالشكل الجيد. يبدأ من الواحد، لأن هو صاحب زوجين الرتق زائد ذرة النار، وهيكونك الآن من خلال التورث حتى تعي ماذا ترث مثلث. ورقم 4 الوارث له هو الله الخالق الأول، والرابع حتى نعي أنه الوارث من قبل ومن بعد، والمكون التكوين الذري اللي بنشرح فيه القائم على مكونات قائمة على زوجين ذري ونووي. نووي حرارة انت عارف مقدارها ميقات مبين ومعلوم، والذري ينتمي إلى التراب كما تكون من تراب إلى تراب، ولكنه صور يحمل زوجين عتيد ويرتقي الرقيب. عندما يختص من هذا الصراط مرورا بالعمود الفقري يديك مستقيم إلى أن يديك بالوضع اللي انت هتشوفه صالح يا صالح، يمر عبر هذا السم. إذا هيئ لك أنك في حالة متعة وليست قدسية وعملت أي بقنصة تقوم جاي حزق على نفسك يؤدي إلى تورم الخصيتين يا أخي. تقوى الله تعي إن فيه نشأة وفيه تكوين، لأنه يرى كل هذه المعركة. تخيل في مرور هذا السم الخياط الملقب يعني الأنبوب داخل قضيب الإنسان بما يسمى، يبقى جينا من صراط ثابت، عمود فقري قوي ثابت
لو قلت لك عدد غضاريفه معناها ايه تهلوس مرورا بالاه عشان يديك شكل مسطح كده تقدر تمشي مستوي مرورا بهذا الشيء. اذا خنقت الدنيا شفت انت عملت ايه، ده انت ايامك كانت قايمه، تشوف بقى هتروح فين بالحدوته. يشوفك الدكتور يضحك عليك، يعرف انك اهبل وعبيط. انا مع العلم انها ما حصلتليش، ولكني ارى حتى اتعلم، حتى لا اقع في المحظور. لاني وفي انفسكم ايات وكل اللي في الكونين نفسي وما كلكم الا نفس واحد. فلا بد ان استفيد من اخطاء الاخرين، ومش لازم اكون دكتور. وهنا نعي التكوين من خلال تكوين الواحد للواحد حتى يرينا العظمة، كيفية الاستخلاص من خير هذا الظل، لأنه العزيز هو الراقي والمرتقي الله، هو نواة العزة والرحمة والألوهية والنور ونواة التكوين ونواة كل شيء. سبحانه يكمل في باطنه هذا وذاك، وهو صاحب ما ذكرناه، لأنه واحد أحد فرد صمد، وكل ما ذكرناه ملك له، وكل ما فيه يسمى ملائكة، ابتداء من الذبابة اللي بتاخد منك ما تقدرش تاخد منها اللي خدته وضعفاء عشان يعلمك بالوهن، واداك البعوضة والجناح حتى تعي معنى وهن العنكبوت اللي كان على باب الغار. يا أخي تقوى الله بالمثلث ترى ما ذكرناه في الأهرامات، لأنها ميكروسكوب يرى الديانات القادمة. انتوا حطيتوا لها تواريخ 2012 و11 يوم ميلادي و1433 و11 يوم هجري، ولكن وما أدراك بما قبلهما وليس بينهما، لأننا لحد الآن عند سيدنا زبير إلى أن نصل لسيدنا ذنون يورينا النواة، إلى أن نصل لسيدنا ذا الكفر علشان نعي كيفية التكوين حتى نخترق ونصل لسيد الخلق. ولكن نعدي ازاي هذا العمود الفقري الثابت اللي ثبته الله بالقول الثابت، يسمى خير ما أنجبت أنبياء منبئين بالختم تقوى الله. إذا أنا في سيدنا زبير ومانيش عارف أروح فين بالرقم، قال لي هذا واحد تجد فيه ما سألت، ولكن اعلم كيف تسأل. قانون المثلث يعلمك بكل ما تريد بتقوى الله. فهنا عندما نزلنا من العمود الفقري من خلال المخ، لأنه يرتقي بيتكون من المخيخ جاي كده عبر فم الخياط، تكوين في العمود الفقري مؤدي لاستحلاب. انت صاحب نقاطه تقدير العزيز الرحيم. وعند القذف اقذف، إذا قذفت تدبر ما قذفته تحت المجهر تتلسع. تعرف معنى فرادى ووفود، هنا بقت وفودة هي واختص منها فرادى. انت ما تقدرش تميز اي واحدة عن واحدة، ولكنه يختص حتى يريك الوحدانية وقدرة الوحدانية، وهو يعلو هذا وذاك ويرى بميكروسكوب يسمى رباني، يعلم ما في الأنفس والضمائر، ويختص من خلال هذا الأنبوب، مع أن لا يوجد فصل بينهما للرؤية، ولكن لإعجاز نفسك أمام نفسك. سبحانه في ملكه ملك عظيم. عندما تمر في هذين الصراطين إلى أن ترى رقم 3 الصراط العروج، الظل ذي 3 شعب، أبيض دخان السماء، مدار النجم، أحمر شموس ومجرات تكتل ذري، أسود أراضين منجبة ومغذية لهذه المنظومة العظيمة الكونية المعطاءة العظيمة. يبقى بنجد رقم 1 نواه رصد لنا الصراط الأول الثابت، العمود الفقري المؤدي إلى آلة وملت الدنيا تبوظ، يعرض من خلاله ويقوم ماسك النفس اللي هتشكل صور،
وانطلق إلى ظل ذي ثلاث شعب، ده هيبقى فلان ابن فلانة، لأنه ده خبيث وده وسطية لوامة، وده وهو عتيد عليك رقيبة. هو أنا ده الميكروسكوب في الأرض بتاعي، أرى وأنا في السماء. لو كنت داخل المثلث اللي ضربه سيدنا موسى علشان نفهم، عندما تذكر أكل بيته واتلبخ علشان هو فهم اللي عمله، ضرب الحجر رأى الدودة داخل 3 خطات علشان يشوف بداخلهم الدودة الحمراء. اعلم يا موسى ان انت مثلث في مثلث في مثلث في مثلث، واتقي المثلث وصاحب المثلث، لأن المثلث لك مقلاد حتى تعي من هو صاحبه اللي هيشكل الوحدانية ويثبت وحدانيته، لأنك هتبقى بديل له. هنا أنت رقم 4 حتى يجيب لك الأم 5 اللي تشكل الدائرة المغلقة اللي أنت بتخترق فيها وبتقوم فيها القيامة بقانون قرار مكين بمقياس مثلث نواة الذرة. لم نكن شيئا وما زلنا لم نكن شيئا، اللي بتشكل الأم اللي هتعود تراب للأم الكبرى اللي منها مكوناتنا، بيشكل صور يحمل زوجين، وأعظم صور تكون من خير ما أنجب هذا الصور، خير ما أكل، مع أنه بيأكل مما تأكل الأنعام لأنه من لحم ودم زيهم، ولكن ارتقى بهذه السمات. حتى لو كان ماشي دربك وماشي عريان في الشارع وماشي هبل وبريالي، ده يحمل أعظم صفتين حتى تسبح وتتدبر. جعله لك مثلث تدبر. فهنا رقم 1 بقانون الأحرف والأرقام اللي وصانا عليه سيدنا الزبير حتى نصل لذنون وذا الكفل. قال ده تجد فيه مثلث نواة الذرة، أي المنظومة الرقمية المكونة من 10. تجد رقم 1 هو الله اللي عتيد هيكتبه إجباري عندما يقول له رقيب اكتب رقم 1 حتى تعي إن ده الواحد اللي يشهد لي بالوحدانية، وإنت اللي هتكتبه بالأمر. اقرأ، هو قرأ وإحنا نكتب. يبقى 1 هيشكل لي نواة المنظومة الرقمية لأنه قائم على مثلث نواة الذرة. الصفر تعريف بأن ده رقم 10 بعد 9 الفلق سعادتك، لأن أنا عديت الحمد لله من سم الخيار.